يجازيكم بالخير. الحولي كاين. خرج لي خرج لي. سنان الحليب، سنان الحليب، عام شهرين. الشطارة معروفة بالذئب، جيبوه لنا، جيبوه لنا. تبارك الله على عزيز. شوف وجبدوا من فيسبوك شري الحولي. الله يرحم والدينا. الله يرحم والدينا. مليح تبارك الله. شوف شوف 5500 درهم. لا 480 حل. السوبر كاين شي الجودة. شحال ديتي هذا عمي؟ واش 480 لما نوريهم حتى التجارة كيفاش كتبيع وشري كيفاش كتبيع. لا ما تحلف هذه، انا حتى شي واحد يقدر انا ما حلفت، انا ما طلبت حتى شي واحد يعاونني. باعوا ب 4500 مزيان، 4500 درهم باعوا. هذا راس السوق، هذا مليح. 4000 حولي اللي عنده 3000 عيشري، واللي عنده 3500 عيشري، واللي عنده 5000 درهم عيشري. صافي هادشي اللي كاين. ها الحولي ديال الناس وكل شارب مبيوع، هذا مبيوع، هذا كلشي مبيوع. ماشي اللي كيقول ما كاينش الاقبال، ها كيكذب. الناس اللي كتعرف الحاجة مزيانه وفين تشري راه قدات الغرض وكتمشي ترتاح على راسها. اي حولي هنايا كنعملوا له البلاكه ديالو يمشي بحالو مولا. صافي اللي كيقول لك ما كاينش الاقبال عا كيكذب. لا السمعة ديال الناس كل واحد ورزقه، فهمتي؟ كل واحد فين كيرتاح فين كيمشي يشري. بالنسبة لي للناس اللي ماشيين للسوق ما عندوش فين غيديروا، ما يمكنش يمشي للسوق. هذا الراجل اش غيعمل للسوق؟ والراجل ما عندوش فين يديروا، راه ساكن في بارطما، فهمتي؟ الناس ساكنة عاد في البارطما، كيفاش عاد دير تشري الحولي من عندك من السوق؟ الناس اللي خصها تشري الحولي راه كتجي للكوري، ها الكوري كدير له النمرة ديالو، ها النمرة ديالو، الله يرحم الوالدين. هادشي اللي كاين. كيجيو للكوري كيقضيو الغرض ديالهم وكيخليوه في امان الله. ها هو في امان الله، ها العلف، ها التبن، ها الماء، والماء ديال البيره، انت الماء طالع من البيره، ها انت ها الماء ديال البيره. كان شوية هاد الايامات السوق مزيان، دابا بالنسبة للثمن دابا تزاد. علاش؟ كل ما كثر الشاري كل ما كيتزاد السوق، فهمت؟ الثمن دابا راه كيتزاد، ماشي كيرجع. الناس كيتسناوه يرخص، هو كيزيد يغلى. علاش؟ الناس كيجيو في ضربه وحده يشريو. اذا كانوا كيجيو تدريجيا راه السوق كيبقى مزيان، كل واحد كيشري على قد جهده. الحق ملي كيتجمعوا كيطلعوا السوق، الشاري كيزيد في السومه، البايع كيبدا يطمع، الشاري مسكين كيستنى السوق يهود. بالحق لا، هما الناس ما كيشريوش، كيشريو خصهم حتى يديو الرخا. بالحق ملي كيجيو مع بعضهم كيزيدوا في الثمن، الثمن كيتزاد. الثمينة المليح راه كيوصل حتى 6000 درهم. المليح بالنسبة لهذا هو، بالنسبة لهذا الحولي هذا راه كيوصل حتى 6500 6000 درهم المليح، فهمت؟ اما الهضرة اللي كتروج في السوق راه ما كايناش. ليس الواقع كالمواقع. اللي بغى الحولي يجي يسول مولاه، ماشي يمشي يشوف في الفيسبوك. الفيسبوك عا كيكذبوا. دار الحقيقة الحولي اللي مليح، ها الناس فين رشمه، ها انت كتشوف، ها هو كلشي الناس شرات الحولي ديالها المليح. الناس اللي كتشري المليح راه شاريه المليح، ها هي فين 6000 6500 الحاجة اللي مزيانه. اما بالنسبة لحاجة موسطه كتبدا من 3500 4000 درهم الحاجة الموين. بالنسبة للهضره الخاويه ما يسمعوهاش، بنادم يتوكل على الله ويمشي يتقدى الغرض لراسو. اما الا سعفوا هذا الفيسبوك حتى الدقيقة 90 راه ما كاينه والو. من غيجيبوا هاد الحولي الناس فوقاش غيعمروا السوق؟ انت عاد تجي الفلاح خصك كل مرة يشري شوية، client كل مرة يشري شوية شوية باش يجيب الله التيسير.